السلام عليكم، يوم موفق للجميع متابعينا الكرام زبائننا. كما درنا في المنشور دخلنا شوية حجاب شرعي والإسدال اللي ظالوا سقسيو عليه رانا وفرناه ب13 لون. طلعوا لنا ال live هذا برك، اللي يلحق ال live طلع partager وتكومونتي، est-ce que الصوت مليح، الصورة مليحة، بارطاجيو لنا ال live هذا فضلا وليس امرا. اطلعوا شوية برك دوك نبداو ان شاء الله. بارطاجيو لنا ال live هذا، اللي يلحق ال live partager، partage قدر المستطاع فضلا وليس امر. العنوان تاعنا انا كتبناه في المنشور، رانا حالين في ولاية سطيف، تولى ال rond-point تاع الساعة، لاصقين في station تاع بلة، station تاع بلة. خدمة توصيل غير متوفرة، تسمى اللي يحب يشري يجي المحل، المحل تاعنا ومعروف، واللي ما يجيش الله غالب وخلاص. مهم السلعة اللي راح نصوروها هي متوفرة في المحل. دوك نصوركم الإسدال و les couleurs والحجاب شرعي، ونزيدو نصوركم. أنا زدنا درنا شوي solde 90,000، نزيدو نصوركم. أنا زدنا حطينا شوي ألوان. روح هاكا ما نبداو. عندنا هذا الحجاب شرعي أنا خدمناه من قبل، ها الإسدال تاعو كيف يجي 3 طبقات. الحجاب ها كيف يجي، ها فيه الله يبارك قريب 6 مترات. ها حجاب شرعي صح ماهوش لعب، ها فضفاض كيما نقولو. ها الموش تاعو كيف يجي، manches طريق، منا يجي plissé، منا plissé، منا بلاستيك، حجاب شرعي. والإسدال ها الإسدال تاعو يجي 3 طبقات. هذا هو ال noir، ها نصورو لكم العينة ال noir، وفيه des couleurs، فيه 3 طبقات. ها طبقة، 2، 3، 3 طبقات. les tailles تاعو standard ويلبس، هذا ويلبس حتى لل 54 56. ها فيه ال noir، فيه ال marron، هذه كالعادة. ها الحجاب تاعو حجاب شرعي والإسدال، ها الحجاب والإسدال. فيه des couleurs بزاف، فيه 13 لون. هذه سلعة جديدة تاع السنة مش تاع الأول، تاع الأول رانا صولديناها. فيه ال marron قلنا، فيه هذه الموف، ها هي، ها فيه يجي حاجة ما شاء الله. ها فيه الباج نفس اللون. وتحبي تشري الحجاب وحده ولا تشري الإسدال وحده، كاين سمة. تحبي تشري حجاب وحده، تحبي تشري إسدال وحده، تحبي تشريهم في زوج. واش قال لك راسك؟ مرحبا بك. فيه ال bleu nuit، هاي ال bleu nuit المليحة الباهية. فيه هذه ال vert drapeau كالعادة 3 طبقات. تحبي تشري الإسدال وحده ولا الحجاب وحده ولا تشري معها. فيه ال rose، هذه rose المليحة ثاني، هاي كيفاه تجي. تحبي تخيري تكاسي، مثال تدي الإسدال لون والحجاب لون، ثاني نبيعو لك ماهيش مشكل. فيه ال vert هذه، ها vert روعة الله يبارك. ها حجاب شرعي صح. ها ال manches تاعو يجي، صور انا البلاستيك هنا، ها صور انا من ال plissé هذه. هذا وفيه تقريبا 6 مترات، 5 مترات وحاجة. اللي تخيط وما فات فصل تفهمني واش راني ناقص. ها إسدال 3 طبقات. ال tissu تاعو جاي في البرادة المليحة، برادة المليحة ماهيش deuxième choix. وفيه ال marron، ها فيه ال vert هذه، ها couleur ينسيك في couleur. فيه ال bleu، ال bleu ciel، هذه bleu ciel، المهم bleu ماشي gris. هاي ال bleu، هاي ال gris، هم différents. ال bleu ها وفيه الباج، ها فيه deux beiges، كاينه ال beige ال clair الفاتحة وكاينه ال beige ال foncé. ال beige تاعو ثاني مليح. هاي كيفاه تجي. نشوفو بارطاجيو لنا ال live هذا. اش راهم يقولوا؟ نقولوا غير الله يبارك، سلعة ما شاء الله. حاجة ما شاء الله. السومة ان شاء الله راح نديروا له 340، الحجاب ب 200، هاتي تشوف، والاسدال ب 150، تديهم في زوج 340. هاي حاجة مليحة وسومة مليحة. والسومة حنا كيما نشريو كيما نبيعو، ماناش حنا اللي نديرو السومة. حنا واش شرينا نديرو à marge قليلة، فايدة قليلة كي هذا، ونبيعو سلعتنا والله المستعان. عندنا الربع هذه ها 120 ب les couleurs. احكمني انا ما تحكمش. ها 120 bordeaux، ال beige هذه، هاي ال manche تاعك كيف يجي، هاي كيف تجي 120. هاي الباج هذه، وفيها ال gris وال gris ها 120. السلعة هذه كلها متوفرة في المحل. ها روح لهي. عندنا هذه ثانية لازمنا حاطين الألوان. هاي ها ال manche تاعها كيف يجي، تجي oversize. هاي فيها ال gris، فيها ال vert. ها ال manche تاعها كيف يجي، صورها من ال manche، صور. جيب السلسلة، هاي السلسلة تاعها كيفاه، فيها الباج. وفيها ال noir. وفيها ال gris sol. هذه ثانية 120، ها 120 120. وشري واش تحبي، وشري من تحبي. ها 120. أرى نصورو نشوف. عاتي هذوك. عندنا هذه هاي شوميز هذه، هذا خير نصوروهم بالتفصيل. هاي 90,000. هاي كيف تجيب السلسلة تاعها، هاي طارت. هاي 90,000. هاي تاع وقت هذا كي تعود ما كانش البرد. هاي demi-saison، فيها couleur، فيها زوج. هذه 90,000. ها أرواح هكذا خير، هكذا خير وحكم. ها هكذا صحيح. ها كشمير، ها كشمير الخفيف موش الخشين. ها فيها ثلاث couleurs، couleur troisième. ها فيها ال bleu هذه. ها les tailles تاعها يجيو standard normal، ما فيهمش les tailles. ها هي تجي مع ساموراي ولا boyfriend ولا تجي مع حاجة عريضة. فيها ال marron ال gris. ها 90,000 شوميز هذو أملاح سمتهم 90,000. كيما هذه ب les tailles 44 46. المهم كي تجي كي تقيسي وتخيري. عندنا هذا ثاني ها ال body هذا ها 90,000 sweat هذا فيه couleur واحدة ب les tailles. عندنا ال veste هذه خفيفة ها 90,000، فيها des couleurs بزاف. دوك نحاولو نصورلكم هكذا trois couleurs ولا ثلاث couleurs. ها ها 90,000. ها تاع جانفي 90,000. 90,000. واش هذه واش تحب؟ عندنا sweat هذا هاو منو حبات بعد، ها تاع الترك هذا 90,000. عندنا هذا ها local هذا باش ما نكذبش عليك 90,000. فيه ال gris، ال vert، ال jaune، فيه ال marron، فيه الروج، فيه ال vert militaire، فيه ال marron هذه، فيه ال rose هذه، فيه ال bleu ciel. ها 90,000. شنو يوم يلبش؟ يلبس 36 38، هذا ما يلبش. فيستا الحمراء هذه هاي 90,000، هاي بقات S M L XL هكذا، S M L XL بال doublure، هاي 90,000، doublure في الذراع ومنها 90,000. انا الكورغولي هذا انا زدنا حطينا الالوان، ها هو هاي، انا زدنا حطينا الالوان هذوك خلاص، زدنا حطينا لا درتو لهم زوج 90,000. فيه ال gris، ال noir، اروح هنا خير نصور. فيه الكري، الروج، الفير، الجون، الفير، البلو سيال، راهم يشوفوا. نشوف. Bordeaux، ال bleu vert، vert drapeau، ال jaune، l'orange، 90,000. هاك فيه يجي مطروز منه لا تاع التركة موش local، 90,000. عندنا هذه الشميل ثاني، ها 90,000، peau de chameau خفيف، ها 90,000. فيها ال vert، فيها ال rouge brique، فيها ال bleu، هذه ال bleu jean. المهم فيها واحد ست ألوان، 90,000. هذه شوميز تاع الكاشمير ثاني، هاي 90,000، هاو حبات. عندنا chemise ال blanc هذه، ها 90,000. هذه تجي مع تريكو كيما هذا، ها tricot chemise، ها تجي هكذا، هاي تصلح تسقام لكم 190 و 90، 280. ها هاو كاينين، هاي عفسة باهية وسمتها مليحة، ها 280 deux pièces. ها عندنا هادو les cols بوديات الخفاف هذو، ها كاين اللي يجي V وكاين اللي يجي racco، ها هاو حبات هذو كنا نبيعو فيهم 120. كاين col racco و col V و col roulé، فيهم presque ال beige وال noir، السومة تاعهم 90,000. عندنا ال body هذا 50,000، غنبقاو حبات 50,000. ها عندنا هادو les vestes، ها كاين ال noir وكاين الروج وكاين ال blanc، السومة تاعهم 180. وعندنا هذه، ها فيها من M double XL، ها من M double XL 240. هاي انا زدنا حطينا منها، فيها هذا ال motif هذا وكاين ال motif هذا وكاين ال motif هذا. هاي double XL تاعها تاع l'importation بال doublure، سومتها تسخف، فيها غير noir برك، السومة تاعها 240. هاي كيف تجي منا بالسبت، mais قصيرة coupée mais طويلة نص نص برك، تجي مع جيب ولا حجاب ولا، المهم هذه معروف 240. عندنا هادو تاع شونديشي بقاو حبات ربعة ولا خمسة، 90,000. ها هذا هما خلاص. المهم بلاش العشية ان شاء الله ولا غدوة وعندنا جديد ان شاء الله، ومرحبا بكم. السلام عليكم، واللي غلطنا معاه يسامحنا، مسامح كريم. السلام عليكم.